السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم نادية، مرحبا بكم كاملين فين ما كنتو. كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. وصفة جديدة، فيديو جديد. وصفتنا اليوم وصفة سريعة التحضير، سهلة، والمذاق ديالها كيجي كيحمق، ما تشبعوش منها. كتحضر في 10 دقائق بدون دقيق ابيض وغير بيضه واحده، والنتيجه كتجي ولا اروع. غادي تنفعكم في الفطور اولا في الكوتي اولا الوليدات يدوها معاهم المدرسه. شي حاجه اللي اكثر من رائعه، واكيد غادا تعجبكم. كتجي هشيشه، كتذوب في الفم، والطعم ومذاق مميز. فضلا وليس امرا، الله يسهل امركم ويحقق لكم كل ما كتمنوا. وما تنسونيش من التشجيعات ديالكم بلي لايك وتعليق وبارطاج. ودابا بلا ما نطول عليكم ندوزو نحضروا الوصفه. عندي هنا حبه ديال البيض اللي كتكون بالحراره ديال المطبخ كيف كنقولها لكم دائما. وهنايا عندي واحد الساشي ديال السكر، عفوا ديال الفاني منسم، ديال السكر الفاني منسم. السكر الفاني تانا مديوش عليا. الوزن ديالو 7 غرامات ونصف. وعندي واحد الكاس الا ربع، تقريبا واحد 100 غرام ديال السكر سنيده او السكر حبيبات. انا ما توفرش ليا ودرت السكر ثقيل، نتوما ديروا السكر حبيبات. عندي واحد القبيصه اللي كنقول لكم دائما كنديروها لتصحيح الذوق. صافي، وكنجيبوا الطراب وكنطربوا هاد العناصر مزيان حتى غادي يصير لنا داك الخليط ديالنا البياض، يعني كيولي ابيض ما كيبقاش اصفر. اللي بغات دير طراب كهربائي راه ممكن. انا دائما كيعجبني نخدم بهذا الطراب، يعني دغيا كيسهل عليا. المهم غير طربوهم مزيان، يعني حتى كيبان لكم داك اللون، ما بقاش داك الابيض. اللون ديالو اصفر كيولي غادي للبياض. صافي، وغادي نجيب دابا هنايا 2 معالق كبار مملوئين اولا مقبين ديال النشا اولا المايزينا. هو اللي كيعطينا ديك الهشاشه، ونفس الوقت كتجي واحد القرمشه خفيفه. النشا بالاخص اننا ما غاديش ندير نخدمو يعني بالدقيق الابيض. يعني النشا كيعطينا بحال اننا خدامين بالدقيق الابيض في هذه الوصفه، وحنا ما خدامينش بالدقيق الابيض. انا غنقول لكم الدقيق اللي غادي نخدم به. صافي، كنخلطوا هاد العناصر مزيان. غير هو ملي كتكونوا كتخلطوا في هاد النشا اولا المايزينا، حاولوا تخلطوا غير بشويه لانه كيكون خفيف، يعني الا بقيتوا تخلطوا بسرعه كيبدا يطاير لكم على سطح العمل. هنا جات ملعقه كبيره مملوءه ديال الكاكاو المر، هذا ديال العبار كيكون غامق شويه. الا درتو دوك ديال الساشيات، هذا كيكون اللون ديالو مفتوح. ديروا جوج ساشيات. صافي، وغادي نخلط هاد العناصر مزيان، ونحاولوا حتى في هاد الخليط ديال هاد الشكلاط ثاني كنخلطو غير بشويه، لان حتى هو خفيف كيكون كيطاير بزاف. صافي، كنخلط. هنايا راني كنت نسيت الزيت، انا عاد غادي نديرو معكم. وهنا هاد الخطوه اختياريه. هنا درت واحد الملعقه كبيره ديال القهوه، هذه معصره. ممكن تعوضوها بواحد الساشي ديال قهوه سريعه الذوبان، اولا ملعقه صغيره ديال القهوه سريعه الذوبان، ولكن القهوه كتبقى اختياريه. انا كتعجبني درتها، ممكن ما ديروهاش. هنا كيف قلت لكم الزيت راه كان عليا نديرو في الاول ملي طربت البيض، كنديروه تدريجيا. راه نسيتو تتلفت عاد بان ليا الكاس راه باقي حدايا. الوزن ديال هاد الزيت كاس الا ربع، يعني واحد 100 مليلتر. كنضيفوه تدريجيا ونخلطوا الخليط ديالنا مزيان بالطراب حتى كيدخل هاد الزيت مزيان، وما كيبقاش يعني الزيت فوق هاد الخليط. راه المهم انا راه كنوضح لكم وكنشرح لكم بالتفصيل. كنخلطوه مزيان حتى كينسجموا لنا هاد العناصر ونحصلوا على واحد الخليط اللي كيكون منسجم. هنايا عندي واحد الساشي ديال الخماره ديال الحلويات البيكين باودر، هذه ديال 8 غرام. ديروا ديال 8 ولا ديال 7، بحال ما كاينش واحد الفرق. غادي نغربلها من طبيعه الحال. وهنايا عندي الفرينه اولا الدقيق القمح الكامل اللي كنغربلوه مزيان، يعني كنحيدوا ليه حتى ديك النخاله اللي كتكون رقيقه، يعني كنغربلوه مزيان. وصافي. وممكن اللي ما بغاش دير الدقيق الابيض او عفوا دقيق القمح الكامل او الفرينه، ممكن تعوضوه بالدقيق الابيض او الفورس الخاص بالحلويات. وهنايا درت حبيبات ديال الشوكولات الكوكيز، وغنقول لكم شحال هزت ليا ديال الدقيق. درت تقريبا واحد 2 معالق كبار ديال الشوكولات ديال الكوكيز. كيبقى اختياري او على حساب المتوفر، اولا ممكن تاخذوا غير الشوكولات العادي وتقطعوا طريفات. غير هو هاد ديال الكوكيز كيكون زوين وكيبقى يعني شاد، ماشي ملي كطيب الحلوى يعني كيذوب لينا.
صافي هنايا كنجمعوا الخليط، غير هو الخليط خاصو يبقى كيلتصق لكم في الايد ضروري. الا درنا الاصبع ديالنا كنحسوا بالعجين كتلتصق، هو كيتجمع هانتوما كيف كتشوفوا، ولكن من نفس الوقت يعني مرخوف. صافي دابا ما غنبقاش نزيد هاد الدقيق، وغادي نقول لكم الكميه ديال الدقيق اللي هزت ليا شحال. هزت ليا تقريبا واحد 2 كؤوس الا ربع بالعبار ديال الكاس ديال العنبه ديال الدقيق بالضبط. هزت ليا 174 غرام، وعلى حساب الحجم ديال البيض اللي درته انا، راه البيضه شويه صغيره ماشي كبيره. المهم كتبقاو يعني ما بين 180 176، هذا هو القدر الا درتو الدقيق ديال القمح. اما الا درتو الدقيق الابيض راه غتهز لكم اكثر، لان الدقيق الابيض كنعرفوه خفيف. خديت مقلاة دهنتها بالزبده ولصقت عليها الورق ديال الطبخ، من الاحسن ديروا الورق ديال الطبخ. وغادي نبسط هاد الكوكيز ديالي. واحد القضيه نسيت ما قلتهاش لكم، راه ممكن ديروهم فرديين، يعني ديروهم صغار كويرات بحال الغريبه، وكنديروهم في اللاطه، يعني ديروا القياس اللي بغيتوهم كبار بغيتوهم صغار. غير هو راه ديروا بالكم بان واخا ديروهم صغار كيسيحوا ملي كندخلهم الفران يعني كيسيحوا. كديروا فيهم تقريبا واحد 24 غرام 26 غرام بحال هكا باش يلا كيجيوكم. انا ما بغيتش نديرو، بغيت نديرو كوكيز يعني كبير. صافي كنبسطو وكنخلي شويه غليظ، لان مازال ملي غادي يدخل الفران غادي يسيح. وكنقاد ليه هذوك الحاشيات باش ما يبقاوش عندي دوك التشققات بواسطه واحد الملعقه. والفران في هذا الاثناء راه دايراه يسخن من قبل. انا مشعله الفوق والتحت دايره 180 درجه. ردوا معاه البال، راه ما كيفوتش تقريبا ما بين 8 حتى ل 10 دقائق، تقريبا 4 دقائق من التحت و4 دقائق من الفوق. ما تفوتوهاش فيه، لان لو لفتوا فيه يعني كيجيكم قاصح وما كيجيش الوصفه ناجحه. واخا كتخرجوه وكتحسوا به بانه راه باقي خفيف، راه حنت هو فيه الشوكولاط ما كيبانش لكم، هو راه جهدو 8 دقائق حتى ل 10 دقائق. كنأكد على هذه القضيه. هنايا كي خرجتو مباشره هو سخون غادي نقطعو. انا راه نسيت ما قطعتوش في الاول، هو من الافضل لا درتو هذا الكوكيز كبير قطعوه قبل ما تدخلوه للفران باش بلا ما يتفرتت لكم ملي كتخرجوه. صافي خليته حتى كيبرد، وكيكون هذا هو الشكل النهائي ديال الكوكيز ديالنا. كيجي ولا اروع، كيجي كيحمق واحد الطعم مميز، وكيجي هشيش كيذوب في الفم. وكيف قلت لكم ممكن ديروهم فرديين، يعني ديروا كوكيز فردي نفس الطريقه، غير هو كديرهم فرديين وصدقوني راه كيجي واحد الطعم متميز. وهانتوما شوفوا غير كنحط يديه ليه يعني يدوب رطب رطب بزاف، وهشيش كيدوب في الفم، وكتجي فيه واحد القرمشه خفيفه من الفوق. هانتوما شوفوا كي كنحط يدي عليه كيدوب. كنتمنىكم تجربوا هذه الوصفه، والله يسهل امركم ويحقق لكم كل ما كتمناو. ما تنسونيش من التشجيعات ديالكم بلي لايك وتعليق وبارطاج، وكنشكركم بزاف على المتابعه، ودمتم في رعايه